عليكم. اليوم موضوعنا شلون تتخلص من القمل اللي موجود بالريش مال طيرك. اولا رش عليهن مي لحد ما ينمي جسمهم كله. ثانيا طلعهن بالشمس لمدة ساعة لمدة 5 أيام. واذا ما نفع هذا الحل وشفت انت يحكن اكثر لازم نجيب حل بديل اللي هو الدواء. اكو دواء اسمه Ultra Care Mite and Lice Bird Spray for use on caged birds to kill mites and lice. يعني هذا الدواء يقتل القمل والفاش اللي موجود بطيرك. اولا اذا تريد تستعمل هذا الدواء لازم تاخذ كم خطوة على مود الامان. اولا لازم تجيب خاولي وتلفه حول طيرك، وبعدين توخر الخاولي شوي وتطلع جسم طيرك بس الراس يبقى مغطى. ثانيا البس جفوف لان هذا الدواء سام، واذا اجى على ايدك سوى عندك حساسية او مرض جلدي. ثالثا اذا تريد ترش الطير رشه على بعد 45 سنتيمتر. والطير يرش مرتين بالاسبوع بس، اذا الرش اكثر احتمال يصير بيه مرض جلدي او فتشي. مرتين بالاسبوع بس تحذير. والسبراي اذا اجى على عينه ينعمي فلازم تغطي راسه كله. وظل ترش هذا الدواء لحد ما تشوف طيرك يتحسن. الى اللقاء في فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.